شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. القرآن كلام رب العالمين، وله في رمضان مزية عظيمة وخصوصية كبيرة، فقد نزل القرآن في شهر رمضان، وكان صلى الله عليه وسلم في رمضان يدارسه جبريل القرآن، وذلك كل ليلة، كما صح الخبر بذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان حين يأتيه جبريل فيدارسه القرآن. القرآن هدى وشفاء وروح ونور. قال الله جل وعلا: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. قال صلى الله عليه وسلم: يأتي الصيام والقرآن يوم القيامة فيشفعان لصاحبهما فيشفعان. القرآن ترقى به في درج الجنة على قدر أخذك من القرآن، كما صح الخبر بذلك عن رسول الله. فكيف نحن مع كتاب الله؟ كيف نحن مع القرآن؟ إنه والله لشرف لك ورفعة لك في الدنيا وفي الآخرة، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. ما أحوجنا أن نجعل للقرآن نفرض له من سلام أوقاتنا، وخاصة ونحن في شهر رمضان. كيف كان السلف الصالح؟ كيف كانوا مع القرآن؟ كانوا يطوون صحف الحديث والسنة ويقبلون على القرآن على مصاحفهم، يقرؤون القرآن كالحال المرتحل. يختم الواحد منهم كل 3 أيام ختمة، كل 7 أيام ختمة، وبعضهم كل يوم ختمة، وبعضهم كل نهار ختمة، وكل ليل ختمة. وكل ذلك ممكن لمن استعان بالله وأقبل على القرآن بقلبه وقالبه. وأبشر، فأنت في كنوز عظيمة من الحسنات والأجور، وأنت تقرأ كل حرف لك به حسنات كثيرة. أسأل الله أن يجعلنا من أهل القرآن، والحمد لله رب العالمين.